توبتوا بالبراسيل عجبا، ماذا حدث؟ ماذا هناك؟ علي الأستار معلقة. ماذا يقول؟ يا هذا، ما لي أرى الأستار معلقة والنساء تضرب بالدفوف. ماذا حدث؟ ويحك يا هذا، ألا تعلم ماذا حدث وماذا يحدث؟ لا علم لي. إنه يوم عيد للأمير، وجعله عيدا للشاميين قاطبة. عيد الأمير لا يعلم. عيد لا نعرفه نحن في الشام. أيها الناس، أيها الناس، لقد جاء مستشار الخليفة. أيها الناس، أيها الناس، ماذا حدث؟ لقد جاء مستشار الخليفة بنبأ هام. هنئكم تهنئة أهل الشام، أهنئكم البشرى يا أهل الشام، البشرى. اشكروا الله الذي أغدق عليكم فضله وكرمه يا مؤمنون، وجعل الظفر والنصر في ركابكم، وعمت الفرحة في كل الأسقاع. أيها الناس، الاحتفال الآن سيقام هنا في الشام، ويا لسعادتكم أنتم أهل الشام، أهل الأفراح والمسرات والأقداح. والآن اجمعوا الحجارة كي يكون الاحتفال سارا وبهيجا. اجمعوا الحجارة بعدد نوايات التمر التي في مسبحتكم، 100 حجرة صغيرة وكبيرة، هكذا. واهرعوا إلى قرابة الساعات. نعم، إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. إن تنصروا الله ينصركم. يا ويل الأمة، يا ويل الأمة، تسود فجارها ويقتل أعلامها. بني أمية لا يجيدوا إلا أسلوب الغد، فلقد اغتصبوا الخلافة وشوهوا وحرفوا الحقائق وقتلوا واستحلوا الحرمات. في زمن هذا الذي نعيشه. نعم، عندما ينزو فاسق كيزيد على كرسي الحكم فتوقعوا العجب. كيف يكون يزيد خليفة لهذه الأمة ويقتل أحفاد رسول الله؟ ماذا يحدث في هذا العصر؟ ماذا؟ حيثما تكونوا يولى عليكم. لكن هم فعلوا فعلتهم وظنوا انهم انتصروا بقتلهم احفاد رسول الله. لكن النصر عقيم. من قام على الباطل يعفى. طالب، ماذا تجمع يا طالب؟
بدل الدراهم نجمع الحجارة فإن فيها ثواب، هكذا قال المستشار. وأي ثواب بجمع الحجارة؟ ربما فيه معصية يا طالب. لا لا لا، أمي قالت اجمع حجارة الجنة مثل هذه، وقالت لابد أن ترمى. فقلت لها حاضر يا أماه، حاضر، سوف أرمي. أمي قالت لي هذا. أمي ترمي من؟ أرمي جبهته. جبهة من؟ جبهة الخوارج الذين سيصلون إلى باب الساعات على الرماح، ويقولون إنهم قد جاءوا بالأسرى رجالا ونساء وأطفالا ساروا 40 منزلا، 40 منزلا، مغلولين وحفاة، وجند الشام هاشمون. بالله عليك، متى سيصلون هؤلاء إلى بوابة الساعات؟ لا أعلم. لن أذهب معكم ولو كنت جثة هامدة. أي احتفال يا ترى يرجمون أبناء بنت رسول الله؟ من الذي قالها إن هذا الفعل حرام؟ من الذي قال هذا؟ أيتها العيون العمياء، أيتها الأذن الصماء، ليتكم كنتم ورأيتم وسمعتم الواقعة. إلهي، أين سيف انتقامك ليفلق هامة فضيل؟ أين خنجر عدالتك ليحس نحر فضيل؟ أين سهم عدالتك ليطفع عين فضيل النادمتين؟ أين الموت؟ أين الموت لينهي حياة فضيل التي ركبها العار؟ أين الموت؟ أين الموت؟ ألست فضيل ابن سهل الحنفي؟ نعم، ماذا تريد يا هذا؟ عرفتك وعرفت ما جنت يداك. أصحيح يا فضيل تركت قافلة الحسين بن علي؟ خفت. أينما يحل الموت يفتقد فضيل. أنت لست شجاع وقدر ذاك الفتى ذا 13 عام الذي حمل على معسكر عمر بن سعد. أنا لم أذهب لكي يغسل. ألم يقل لا عودة لمن بقي معنا؟ بل قال ألم يقل من شاء فلينصرف؟ بل قال لقد سمعت على القنا رأس شهيد ترك المسيحية وهي دينه بنظرة واحدة لوجه ابن بنت رسول الله، ولم يعد حتى استشهد. أنت جبان ورعديد يا فضيل. كم تريد أن تعمر؟ 1000 عام؟ لا تجرحني بكلامك يا هذا. أيام وليالي وعرق وألم لم يفارقني أبدا. أصحيح تركته وحده وهربت؟ ندمت على ذلك. ما الفائدة؟ لقد تركت ابن بنت رسول الله
تناوشه سيوف ورماح. ليتني مت، ليتني مت. وهل تظن أنك حي؟ الحي الذي يرفع رأسه فوق الرمح، وليس من يطأطئ رأسه ذلا. هل يمكن شراء رأس الحق بالدراهم؟ لا أدري. وحتى بدراهم الجنة. لا أدري. قالت أمي: اجمع الحجارة وانتظر. يا هذا عندما تفتق الحجارة جبهته فهل يتألم؟ إن كان فوق الجسد فسوف يتألم، وإن كان فوق رمح؟ لا أدري. لا أدري. كم رأسا سيجلبون؟ ربما 72 رأس. من كل تلك الحجارة كم حجرا سيصيب جبهته؟ والله لا أدري، لا أدري. لكن الجميع سيختارون رأسه، لأن قيمته أغلى، ولأنه أمام جميع الرؤوس. لا. مجوهرات. من يشتري هذه المجوهرات؟ لدي حلي وأحجار كريمة. من يشتري هذه المجوهرات؟ سيدي، أتشتري هذه المجوهرات؟ ماذا عندك؟ لدي مجوهرات ثمينة وأحجار جميلة. ما هذا؟ هي مجوهرات يا سيدي. عدها فإننا نتشاءم منها في الشام. هيا. من يشتري المجوهرات؟ أتشتري المجوهرات يا سيدي؟ وأنت اشتري المجوهرات يا سيدي. وأنت أتشتري المجوهرات؟ إن هذه المدينة كأنها مدينة أشباح. سمعت عن سوق الشام، الجميع يقول إنه كسوق الطائف، ولكنني أخطأت بالمجيء إلى هنا. يا سيدي، أتشتري هذه المجوهرات؟ اغرب عن وجهي. حسناً، لا تصرخ بوجهي هذا. يا سيدي، من فضلك، أين باب الساعات؟ إن وجهك ليس غريبا علي، كأنني أعرفك. انظر إلى هذه المجوهرات يا سيدي. حلي؟ نعم، وأحجار كريمة. انظر. هذه الحلي عليها آثار دماء. إنك سرقتها؟ لا لا لا، إنها غنيمة. لو تعلم أي أرجل وأيدي كانت تزدان بها هذه المجوهرات لأعطيتني أضعاف ما أطلب من ثمنها يا سيدي. عليك بالكوفة. ولماذا الكوفة؟ لأن فيها من يقدر ثمنها
ويشتريها بأغلى الأثمان، ويعلمون إنها من حلي بنات رسول الله صلى الله عليه وآله. يا لحماقتي، يا لحماقتي، لم أعرف أن في الشام لم يعرفون قيمتها ويتشائمون من هذه المجوهرات. هذه المجوهرات لبنات رسول الله؟ نعم، إن هذه المجوهرات لبنات رسول الله. انظر إليها، إنها مجوهرات ثمينة وجميلة يا سيدي. نعم، انتزعت هذه المجوهرات من أيدي وأرجل بنات رسول الله. لمن هذا القرط؟ هذا القرط لأي واحدة منها؟ هذا القرط حصلت على هذا القرط من فتاة كانت تسعى بين النيران. عدوت خلفها راكبا فرسي، أطفأت النار التي التهمت ثيابها، فقلت لها بنيتي لا تخافي، ها أنا خلي شوف. لا أحمل سيفا أو شيء. فنظرت إليها. أوه، أتريد الحقيقة؟ كأنها لم تشرب الماء اليومين. أخرجت قربتي وتشبثت بها وقالت بالله عليك أعطني جرعة من الماء. أتريد الحقيقة؟ لقد قطعت ألياط قلبي. قلت لها حسنا أعطيك ماء بشرط أن آخذ هاتين القرطين. فقالت لي حسنا خذ القرط. مدت يدي لآخذ القرط من أذنها الأيسر، والفتاة ما تزال تبكي. أما القرط الأذن الأيمن لم يفتح. حاولت كثيرا فانتزعت القرط بقوة. وهذا الخاتم المدمى لمن؟ إن هذا الخاتم غال عندي يا سيدي. سأشتريه سأشتريه. إن هذا الخاتم غال جدا عندي يا سيدي. ولمن هذا الخاتم؟ إن هذا الخاتم لجثة لم يكن عليه شيء سوى أن ثوب خرق. عدوته فبرق خاتمه بعيني وجلست عنده. يا ويلي، ألم تعرفه؟ ولماذا مدمى؟ جلست عنده وحاولت أن أنتزع ذلك الخاتم ولم أستطع. وأنا أنظر يمينا ويسارا فسللت خنجري وقطعت ذلك الخنصر بقوة وسال الدم عليه وحصلت عليه. لا، إن هذا للحسين، إن هذا للحسين، إن هذا الخاتم للحسين. قلت لك جسد بلا رأس. وكيف؟ ألم يتألم؟ جسد بلا رأس لا يعرف الألم. وماذا عن رأس بلا جسد؟ لا أدري، لا أدري، لا أدري. لا، إنها أموات.
الأطفال بنات رسول الله، أعدها إليهم. يا حرام. لأين يا فضيل؟ لأين؟ إلى باب الساعات. هل تنوي التفرج؟ لا، بل التوبة والاعتذار. لا، أنت دائما تذهب للتفرج. في كربلاء، في كربلاء تركت الحسين وحيدا. عندما كانوا يقطعون الرؤوس. أين كنت يا فضيل؟ والله أين كنت؟ لم أفعل شيء. كنت جالسا فوق مرتفع وأتفرج فقط. عندما كانوا الأطفال عطاش، وعندما كانوا الأطفال يركضون، عندما اشتعلت النيران في الخيام، أين كنت يا فضيل؟ أين كنت؟ كفى لم أعد أتحمل. كيف لا تتحمل؟ كيف تحملت رؤيتهم ولا تتحمل سماع ما جرى؟ ألم تحمل لهم الماء؟ خجلت منهم والله. أبخس شيء هو الماء. ولكن إن كنت أنا هناك ما كنت أخاف. عندما كنت أعطش كانت أمي تشرب إلي الماء. لا، أنا لا أعرف معنى العطش، لا أعرف معنى العطش. خذ يا فضيل، جمعت العجارة لك. اذهب إلى باب الساعات، لا فائدة أن تذهب بدونها. أنا أستحق الموت. لا بلى أستحق الموت. أنت لا تستحق الموت. أنت لا تستحق أن يرفع رأسك فوق الرماح. الويل لرأس لا قيمة له على الجسد ولا على الرمح. يا إلهي، أني مذنب. كانت أمي قالت لي الحق مع ياز. لا، ما اسم ذلك؟ ما اسمك؟ ما اسمك؟ اسم من يا طالب؟ ذلك الذي تركته وحيدا على رمضاء كربلاء. اسمه إنه الحسين بن علي. إلهي، أنا لم أكن أعلم أن الحسين وحيدا. لم أكن أعرف إن الأطفال عطاشا. لم أكن أعرف أن يزيد ظالما. هنا في الشام يقولون أن يزيد رجل مؤمن وهو أمير المؤمنين، وإن الحسين، العذر لله ولك يا ابن رسول الله، هم يقولون إن الحسين ظالما ويرتكب المعاصي. يا طالب، لي سؤال. لكن
أريد أن أسألك سؤال. كيف تركته وحيد؟ ماذا صنعوا به وأنت تنظر لريحانة رسول الله وهي تقتل؟ ما فائدة الحياة التي ليس فيها آل بيت رسول الله؟ بالله عليك صف لي كيف ذبحوا الحسين وكيف قطعوه. من أين؟ الطلعة رقي، بالله عليك. يا طالب لا تحملني شيء لا طاقة لي به. من أين أبدأ لك؟ والله لا أعلم من أين أبدأ. قطعوا خنصره، لا طحنوا ضلوعه، قطعوا رقبته، قطعوا نحره. إلهي إليك تبت وإليك أنيب. إلهي إليك تبت وإليك أنيب. يا طالب إليك تبت وإليك أنيب. يا طالب إليك تبت وإليك أنيب. لا تتركني يا طالب، إليك تبت لا تتركني يا طالب، وإليك أنيب. لا تتركني. أنا لم أفعل شيء، أنا لم أفعل شيء. أنا فقط كنت أتفرج، واقف فوق مرتفع وأتفرج. ولكن في نفس الوقت أنني جبان، لأنني رأيت الحقيقة في أمة عيني، ولم يكن لي موقف. إلهي والله أني تاب، والله أني تاب. إلهي سيدي، من أين إلهي لا طالب لا تتركني يا طالب لا تتركني. من أين ذهبت؟ لا تتركني يا طالب. يا طالب أين أنت يا مولاي؟ أين أنت؟ صحيح حينما قال طالب لا قيمة للرأس فوق جسد، ولم ينصر الحسين. والله أين أنت يا طالب؟ لا تتركني يا طالب، لا تتركني. لا تتركني. العذر لله ولك يا مولاي، العذر لله ولك يا مولاي. لا تتركني يا طالب. أين أنت يا مولاي؟ أين أنت؟ أين أنت؟ أين أنت؟ أين أنت؟ أين أنت يا مولاي؟ أين أنت؟ أنا أستحق الموت، أنا أريد الموت. لا طالب لا تتركني. لا يا مولاي، يا مولاي. العين نايمين، خذوني معكم، خذوني معكم، خذوني. لا تتركوني، لا تتركوني يا مولاي. العذر لي ولكم. يا مولاي، يا مولاي. لا تتركني، لا تتركني، لا تتركني، لا تتركني. السلام